اول حاجة الاخوان قبل ما نبدا، الله يجازيكم بخير، كملوا الفيديو حتى الاخر باش تفهم الطريقة كاملة. الا ما عطيتينيش هاد 3 دقائق ولا 4 دقائق من وقتك باش تتعلم الطريقة، راه ما يمكنش غادي تتعلم الانجليزية وانت غير غادي، فهمتي؟ غادي وصافي. حاول تتعلم الطريقة مزيان. 2023 و l'anglais ولات مهمة بزاف، وانت كتبغي تتعلم l'anglais ولكن ما عارفش منين تبدا، وتا لا بديتي كتضرب شحال ديال المدة وما كتفهم والو وما كتوصلش للنتائج اللي بغيتي، وكتخلى على الحلم ديالك بانك تتعلم l'anglais. اليوم غادي نبارطاجي معاك واحد الطريقة، وغنبارطاجي معاك حتى le site اللي غتخدم فيه، يعني غنبارطاجي معاك احسن طريقه كيديروها في المعاهد ملي كيمشيو الناس لسوريا، لروسيا، ولا كيمشيو للدول ديال اوكرانيا ولا هذه كيتعلموا لغة صعيبة. l'anglais دابا اسهل منهم، وغنتعلموها بهذه الطريقة، وان شاء الله ما غتاخذش منك وقت كبير وغادي تتعلمها. تبع معايا مزيان وحاول تحل عينيك مزيان وحل معايا وديناتك مزيان باش تتعلم. وإلا كان عزيز عليك المحتوى اللي كندير، حاول تبارطاجي، دير j'aime، دير commentaire في الله يرحم الوالدين ومرحبا. يلا تبع معايا. احسن طريقه باش تعلم l'anglais هي طريقه 1/4. اشنا هي 1/4؟ 1/4 هي مثلا كل نهار كناخذ واحد نص ساعة ولا ساعة ولا ثلث ساعة على حسب حتى الموجود ديالك ديال الوقت، ولكن كل نهار. هذيك المدة اللي خديت مثلا نص ساعة كنقسمها على 4، ولا هذيك الساعة كنقسمها على 4. كيفاش غنقسمها على 4؟ عندنا باش نتعلموا الإنجليزية 4 ديال يعني المهارات خصني نتعلمهم. خصني نقرا، وخصني نسمع، وخصني هذاك الشيء اللي قريته سمعت نكتبو، وفي الاخر نطلق هذاك الشيء اللي عاوتاني قريته ونحاول نتكلمو، يعني نوقف قدام الحيط قدام المراية هذا ونتكلمو. وال site اللي قدامنا دابا linga.com غادي يعلمنا هاد الطريقة هادي وغيختصر علينا كلشي، يعني ما غنبقاش نجبد من هنا un texte ونجبد من هنا un audio. عندنا هنايا le texte ها هو قدامنا هنايا my wonderful family، وغتقول لي منين غنجيب؟ غتدخل linga.com وغتعزل English، وغادي تلقى هنا قدامك بزاف ديال les textes وبزاف ديال سميتو. وذاك النهار قلت لكم حاولوا تقلبوا على le thème ديالكم. حاول تكمل معايا الله يجازيك بخير باش تفهم شحال ال niveau ديال اللي لقيتي ذاك النهار ملي قلت لكم ديروا le test. غتشوف le niveau ديالك واش B1 ولا A1 ولا A2 ولا B2 ولا C1 على حساب نتايا. مثلا حنا غنشوفوا مثلا جبتي هذا ال A1، غادي ندخلوا هنايا وغادي نلقاو هاد ال texte هذا. هاد ال texte هذا غنتهجاه، غادي نقراه. ما عرفتش غادي نمشي لهنا ال audio وغنكليك هنايا وغادي تبدا تسمع ال audio. وهاد السيد اللي كيدوي في ال audio كيدوي ثقيل وبشويه، يعني راه ضروري ما غتفرز الكلام اللي كيقول. بغيتي ما عجبكش تقدر دير هاد المراة هادي، تقدر دير هاد السيد هذا، تقدر دير هاد السيد هذا. وملي غتسالي القراية ديال هذا وغتصنت ال audio، يعني ربع ساعة غتديرها القراية، ربع ساعة غتصنت فيها ال audio، يعني غتعاودو بزاف ديال المرات ودير ليزيات. غادي تكتب لينا هاد النص هذا، يعني غتعطيه واحد 5 دقائق ولا هذا وغادي تكتبو. ملي غتكتبو اش غيوقع ديك الساعة؟ غادي تعاود ترجع لل audio تسمعو شوية وتحاول تقرا لينا هادشي à haute voix، يعني تدوي مع راسك، يعني تقرا بالجهد. يعني هادو هما 4 المراحل. المرحلة الاولى الربع ساعة الاولى غتقرا لينا فيها النص، الربع ساعة الثانية غتصنت في النص، الربع ساعة الثالثة ولا 5 دقائق ولا 10 دقائق غادي تقرا لينا، غادي تعاود لينا يعني هاد النص هذا بالكتابة. والربع ساعة الاخرى ولا ثلث ساعة اللي غتشيط لك غادي تحاول تبقى غير كدوي ولا كتقرا بالجهد. وبهاد الطريقة هادي الا كملتيها، ملي تسالي مع هاد le texte، ملي تسالي مع هاد le texte كدوز لينا listening. نفس القضية كتدخل لهذا وكتعاود تصنت هنايا بنفس الطريقة، وتقدر عاوتاني تعاود تهضر مع راسك بالجهد. ملي تطور شوية راسك غادي تمشي دير la dictée، هي الاملاء. غادي هو يقول لك واحد le texte وانتيا غادي تبدا تكتبو، فهمنا؟ تكتبو هنا، يعني ما غتحتاج لا ورقة لا ستيلو ولا شي حاجة، كلشي غديرو في هاد le texte، فهمنا؟ هذه هي الطريقة ديال 1/4، طريقه واعرة لينغا واعر. هاد ال site هذا ما كاينش بحالو دابا، وفابور، ما دير لا sign in، ما تدخل فيه، ما تقيد فيه، ما حتى شي حاجة، وتعلم l'anglais. ولكن راه المهم من هادشي كامل هو الاستمرارية، المهم هو الاستمرارية الدراري البنات الا بغيتو تعلموا l'anglais. كنظن هذه هي الطريقة وما كاينش ما احسن منها. وبارطاجي مع صحابك، بارطاجي مع خوتك، بارطاجي مع الناس اللي كتعرف باش يتعلموا l'anglais. راه مهارة ولات مهمة احسن من الفرنسية، والله يجيب تيسير. السلام عليكم.